انا بس خلي لو سمحت يا ايهاب الصور اللي قدام مننا ده، احنا هنا بنتكلم على خط المياه اللي هينقل المياه من محطه المعالجه بتاعت بحر البقر الى الاراضي الصالحه للزراعه جوه سينا، اللي هو كان الكلام اللي قاله اللي هو ايهاب في الاول خالص على ال 100,000 فدان اللي هم امتداد في اتجاه الشرق كده، امتداد الترعه، ثم ال 200 وشويه الف فدان او 270 الف فدان الاخرين اللي هم جنوب اللي احنا اتكلمنا عليهم في وسط سيناء يعني. لكن انا ايه ملحوظه اللي عايز اقول لكم منه، اللي انتم شايفينه ده الحفر ده حفر هيشيل جنب بعض كده ثمان ماسوره زي دي. احنا بنبدا فندم بثمان مواسير، وكل ما نتقدم قدام كميه الميه بتتوزع، فحجم المواسير اللي احنا بنحتاجه بيقل. انا بس عايز اوضح للمصريين، انت بتتكلم على الماسوره دي 2 متر وشويه، أيوة 20 مش كده؟ ايوه. بتحط 8 جنب بعض يعني 16 متر، يعني بتنزل تحت في الارض كده 35 متر مش كده؟ أيوة. عشان تحطه فواصل بين الماسوره والثانيه، يعني شغل كده. بتعمل ده على امتداد اكتر من 100 كيلو، تمام، سواء كانت هتبقى مكشوفه او بالمواسير، تمام. انا بقول للناس ليه، اوعى تفتكروا ال 400,000 فدان اللي هيتعملوا هنا دول هيتعملوا بتكلفه ماليه بسيطه، بس الدوله لازم تتصدى للموضوعات ديت عشان تعمل تنميه. انا بقول الكلام ده في نهايه كلام اللي هو ايهاب ليه، احنا ان شاء الله هنعمل ده كله بفضل الله سبحانه وتعالى، وكمان الفرص اللي موجوده هنا زي ما قلنا كده. شوفوا الكلام اللي احنا بنعمله ده، دي في شركات مصريه بتعمله، أيوة. مش مستورده من بره، الشركات دي هتشتغل لا مصريه فن. وفي الحمام هيعملوا لي كده برضه ان شاء الله فن. مش كده ان شاء الله مستقبل مصر هيعملوا لي كده. انا بقولهم عشان يسمعوني، انتاجكم انا محتاجه او الدوله محتاجاه مش كده، وتكلفه ماليه طبعا ساعدوني، يعني ما حدش بيشتري بالطريقه اللي بيشتري بيها دي، تمام كده ولا ايه؟ احنا سبتك عشان كده ما رضيتش اقول تكلفه ماليه، انا كنت عايز اقول 20 مليار فخفت بصراحه، فقلت استنى لما تطلع رسمي نعرضه على سيادتك. طيب ماشي. نرجع بقى تاني نقول ايه محطات الرفع اللي بيتكلم عليها، اللي هو ب 16 محطه هنا، طب وفي الحمام كم محطه؟ طب ومستقبل مصر كم محطه؟ بقول كده لمين؟ للشركات الترمبات في مصر، بتعملوا يعني انتاجكم يبقى جاهز ان هو يلبي مطالبنا طبقا للمعايير الفنيه تمام المطلوبه، تمام. احنا بنتكلم على طب الترمبات دي بس؟ لا، الدكتور مصطفى بيقول لي احنا محتاجين لمحطات الصرف الصحي بتاعه ال 4500 قريه تقريبا 10,000 ترمبه، 10,000 ترمبه، يعني فرصه كبيره جدا لشركاتنا المصريه انها تعمل استثمارات عشان تدينا الكلام دوت بدل ما نجيبه من بره. يبقى شغلنا ناس وطورنا نفسينا، بقينا ماسكين صناعه بشكل كويس، وبعدين ما اللي احنا بنعمله ال 10,000 ترومبه دول هيبقى محتاجين من 1500 ل 2000 ترومبه لصيانتهم كل سنه واحلال، مش كده؟ مش كده؟ طيب ها يلا يا مصريين بقى، يلا نجري ونعمل لبلدنا. شكرا يا هلا. أي عمر فندم. شكرا.